Voilà المقنين، نعاودو نديماريو من حبسنا قبيله. ماري من جديد اخويا حوي. صح حبيبي اسماعيل، نعاودو نديماريو في المقنين، نديرو فيديو مقنين شابه لخوتنا. هيا تبعونا، مرحبا بكم. ان شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. مقنين الزين، شحال في عمره؟ هذا مسوافج، عنده عامين كاجا. عنده عامين كاجا، مسوافج سوفاج، عامين كاجا، الله يبارك. شحال سوموك؟ شحال طالب مازال فيه؟ ما سومونيش خونا. طالب فيه شحال؟ داير له 15. 15 على ربي. على ربي ان شاء الله. ان شاء الله. change باب مالك شويه ولا 4 ordinaire؟ مليار تيواواطي. الله يبارك. بارك فيكم. اللي يشري يسمع. اللي يشري يسمع خويا، bien sûr كي يسمع. اتصل بالسوق بودواو اليوم. بارك الله فيك حبيبي. الله يفيك بارك. الله يبارك. femelle شحال في عمرها تكون هكذا؟ امين. عندها عامين. عندها عامين. ما شاء الله. قلت لي محكومه في تيزي وزو هذه يا مالا. الله هذه يبارك. تاع تيزي. اروح عطينا وحده شطحه هنا تمام قبيله، اروح. ما شاء الله. طال فيها 1200 ولا شحال؟ عطاو له 11. عطاوك 11 ونص. عطاك 11 ونص، الله يبارك. عطاو الحلال. الله يبارك. Numéro طالبين 15. طالبين 15. Numéro téléphone برك الا حبيت. 05 05 40 40 61 74 93. واش من جهه خوتي؟ الغايه. مرحبا بكم، بارك الله فيك حبيبي. مخصوم في مال الله الله تزوق قدام ماشي النار. مشكل. واي واجده. مهتم يتصل، يعطيك الصحة. مرحبا بكم عندنا. بارك الله فيك. الله يبارك. مقنينه شحال عندها هذه؟ هذه عندها عامين. عامين كاجا. خدماش؟ ماشي خدمة. والو. الله يبارك. شحال دايره السومه هذه؟ أنا طالب 8 ونص على هذا. الله ربي ان شاء الله. Numéro téléphone عندها تحب تخلي؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 07 07 70 70 66 66 23. نعم. 23. 23. 18. 18. جاره خويا بودواو. رويبة. رويبه. مرحبا بكم، بارك الله فيك حبيبي. مرحبا. ربي يجيب الصوت. والله. الله يبارك. ربي vieux في سوفاج هذا. مليح. الله يبارك. ما شاء الله، انا شباب فيه وساوموك قطعوا فتحوا لي الباب 7 900 نبيع. الله يبارك. Numéro téléphone عنده؟ 06 06 73 73 85 85 25 25 27. 27. بطاقة باللوز. بطاقة البلوز. هاي صح فيك. دوكا ما كاش تشهى قلب بلوز، تشهى زاوج دوك. صح. شحال عنده هذا الشباب؟ عنده عامين. عامين. القيمة ولا؟ طالع jeune تلقيم. الله يبارك. مازال ما سوموكمش؟ عطاو لي 13. الله يبارك. جوز جوز عمي جوز. هذا السوق هذا. شنو numéro تاع خويا؟ 05 54. 05 54. 64. 64. 48. 48. 59. 59. وراه واجد. الزوجة كاين في بودواو اليوم بقوة، الله يبارك. بصح الشاري ولاش؟ ولاش. وراقد وراقد. مازال ما ناضش. على كل حال يتسوق من دارو ماشي مشكل. السلعة كي تكون مليحة ما نخافوش عليها. واش مثل القيمة اللي طلع له هذا؟ طبلاط. طبلاط، الله يبارك. الله يبارك. الله يسلمك خويا. تاع العام قلت لي هذا. تاع العام. الله يبارك. شو ملقم هذا ولا ordinaire؟ ملقم على مقنين. الله يبارك. الله يسلمك خويا. زعما سوموكش مالك، عنده numéro ما تيليفون؟ سومونيش، راه يغني سمعوه. شحال numéro تاعو؟ 05 49. 05 49. 04. 04. 96. 96. 89. 89. يعطيك الصحة حبيبي. الله يسلمك. غدوة زاهية اليوم. ان شاء الله يا رب الناس راهي العالمين. صايمه كما يقول لك قناعه. لا لا، اليوم نهار ما شاء الله. نهار شباب. ما شاء الله. بارك الله فيك خو. كي يبارك الله. الله احنا اليوم خرجوا مقنين يتشمس ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيك الصحة. ان شاء الله، الله يسترك. باك 2021، الله يبارك. الماله ديالو هذيك زعما. هذا قال لي فيما ديالو. قاعد يولو، الله يبارك، ما شاء الله. شحال سوموك؟ شحال طاوك؟ 16، الله يبارك. وال champ؟ شون هادي. القيمة مليحه، عادي، ordinaire. لا لا، الداخل مليح. الله بدوتنا. يبارك، الله devant لي ناقص. بصح charmeur charmeur مليح. ما شاء الله. numéro التليفون؟ 0551. 0551. 69. 69. 15. 15 26. مهتم يتصل. ديرنا les j'aime. حبيبي، كثرونا les j'aime كما قال لك. هذوك وحده مليحه، ديروا وحده مليحه. اللي يسحق حاجة يتصل بالصفحه. مرحبا بكم، السلام عليكم. سلام. بارك. احكي لنا على الشباب هذا، شحال في عمره؟ في عمره 4 سنين. 4 سنين، ما شاء الله. على الله يبارك. سومه هنا يدور، سوموك ما سوموك؟ ما طاولنا كان. طب كان الجمعة اللي فاتت، ها اليوم. ما شاء الله. كاين عندك هذا ثاني؟ في عمره 4 سنين. 4 سنين ثاني، الله يبارك، ما شاء الله. وخوهم من الفوق؟ هذاك عامين. الله يبارك. الله يبارك. شحال numéro التليفون؟ شحال؟ 05 52. 64. 64. 5. 05. 33. 33. وراه خويا بودواو toujours. مرحبا بكم، بارك الله فيك يا مرحبا بك. يعطيك الصحة حبيبي. السومه. هذا راه وصلك ما روشوتاش. السلام عليكم. قدامه بعد 400 متر. مقنين الزين. شحال عنده شباب هذا؟ عنده 3. 3 سنين، الله يبارك. و champ ordinaire، ملقم؟ مربي jeune. مربي jeune. القيمة لقمته ولا سامع على القانون؟ السيد. اه صحيح، الله يبارك. سوموك ما سوموك؟ عطوني 600. numéro téléphone كاين؟ عطاوك 600؟ ليش تضحك؟ عطيني numéro téléphone او السوفاج ب 700,000 السوفاج. يا numéro. نعم. علاش تضحك؟ ان شاء الله يولوا مقارن هكذا ب 600 ويولوا السوفاج ب 100,000. بارك الله فيك، ان شاء الله. هذه باش الناس قاعد تستفاد. ان شاء الله. وتربي مقنعين. قول لي numéro téléphone كاين؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 05. 05. 55. 55. 02. 02. 58. 58. 36. 36. وراه خويا من جهة؟ واش المخفي؟ حوش المخفي، مرحبا بكم. حوش المخفي رويبه يا اخي. الغاية. الغايه، صحيح، الله يحفظك. وصاحبنا ولي واش عنده؟ femelle هذه. femelle، الله يبارك. عندها 4 شهور سوفاجة. الله يبارك، ما شاء الله. شوي يبارك. سوموك فيها؟ 700. سوفوك 700، الله يبارك. عندها الرقم باش يجوها الخطابه؟ ما كاش؟ روح. يا خويا، بالبركة عليك، ربي يجيب السوق حبيبي. السلام عليكم. مقنين الزين، شحال في عمره يا؟ 4 سنين. 4 سنين، الله يبارك. القيمه، champ تاعو؟ الله يبارك يا خويا. ما شاء الله. الشاري يسمع زعما؟ bien sûr. اعطي له رقم الهاتف مالك. 05. 05 49. 99. 99. 044. 044. واش مجهة راه خويا؟ بودواو، مرحبا بكم. بودواو توداي، مقنين الزين، صحيح بيبي، الله يحفظك. تاع الشرق ماشي. اه يا خلاص، مقنين secteur الشرقي. يا الله يبارك، ما شاء الله، شبيب، الله يبارك. voilà، هاوليك شوف مليح. يبغي يتصور. تاع الشرق. الله يبارك. تاع الأربعة. مقنين شحال في عمره هذا؟ واجد هذا؟ عامين، الله. خلوي، مربي خلوي، مربي سوفاج. قلت لي سومك 600 ولا 700، الله يبارك. عنده رقم الهاتف؟ 0 07 84 32 32 41. 42. 42 31. مهتم يتصل. هذو كاع عندك خلاوه؟ هذاك خلوي كان مربي معاه في ملابس. هيا، الله يبارك. مالك في مالك كانت مريضه ولا ما؟ لا لا، ضربت العش مات. ايه صاري تصرى mal préparée هذيك بالك. بالك حصلت لها بيضة بالك. لا لا كاين. المهم مهتم يتصل، وراه خويا toujours بودواو. بدون الحراش. بارك الله فيك حبيبي، يعطيك الصحة. بودواو الحراش، اتصل. صح اخويا. قلت لك الحكاية هذه بدات في 2019 في ال D15 حراش la base البولسه. الله يبارك. شحال في عمره الشباب هذايا؟ 4 سنين. 4 سنين ما شاء الله. سوموك ما سوموك؟ حوالي 14. عطاوك 14. 14. الله يبارك. numéro التليفون عنده خويا؟ اه عنده، هو 05 59. 05 59. 64. 64. 52 03. 52 03. واش من جهة اخويا؟ هنا رغايه. رغايه، مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك حبيبي. الله يبارك. تاع العام هذا قلت لي. خالد طاهر قال لي. ما شاء الله. سوموك ما سوموكش؟ راح يجيب له كاجا، جاب له واحد. الله يبارك. انت هو هذيك تاني ولا تاع العام تاني؟ ما هاي. الله يبارك. شحال ال numéro تاع خويا؟ 06. 06. 58. 58. 34. 34. 06 15. 06. 15. 15. بودوا toujours. فرصة بودوا، مرحبا بكم، ماشي مشكل حبيبي، الله يحفظك، ربي يجيب السوق. هذا كان سوق بودواو اليوم المقنين الزين. يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. prochaine fois ان شاء الله vlog جديد، سوق جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه.